Coucou les amis، جيت لكم فيديو جديد عاوتاني. نديرو كاسكروط. البراد راه دابا تربك وصاله. نتمنى ما تكونوش نسيتو تربك. نديرو اتاي. دابا كنوجدو الكاسكروط. سنة سعيدة لكم وتحية للمتابعين العزاز، كنحييكم، شكرا لكم. دابا غادي نوجدو اتاي، كنشارك معكم الروتين اليومي، ماشي الروتين اليومي الخايب، الروتين اليومي المزيان، الحياة اليومية. Donc هنا دابا اتاي كيطيب. دابا غادي نديرو واحد الوصفة بلاش عرفتو هادي، عمري دقتها في حياتي، ولكن قال لك الانسان لابد ما يجرب ويعيش الحياة. غادي نجرب يعني الماكلة هادي، هي حاجة خصنا نجربوها ياك. Donc هنا هادي اندومي او اندومي، شعرية سريعة التحضير. دائما اللي كتكون سريعة التحضير كتكون خطيرة على الجسم الانسان، الله اعلم. كنظن ان اندومي غير صحية. Donc غادي نجربها ونشوف الوصفة واش تصدق ولا ما غاديش تصدق. كنا نعتبروها من التجارب حتى هي، التجارب الممتعة. شحال هادي ما درت لكم التجارب ياك. غادي نشوفوا في هذا الفيديو كيفاش غادي نصوبوا هذه، واول مرة غنصوبها واول مرة غادي ندوقها. هنا كيقول لك اسيدي كتغلي الماء في 300 ملي من الماء، ثم كتضيف التوابل اللي هما هادو التوابل كيكونوا في ال sachet معاها، ثم الماكلة وجدت. كتحط الشعرية ديالك اللي هي هذه ديال الاندومي في الماء سخون والماكله وجدت. Donc غادي نجربوها، خليكم مع الفيديو، ما تمشيو فين، تابعونا اخوتي، ما تبخلوش علينا ب les likes، ما ديرش هكا، دير هكا. Donc هنا اتاي كيتربك كما كنقولوا كما العادة. هنا غادي نصوبوا الاكلة ديالنا في هذه الاكلة، هاد الطنجره غادي نضيفوا ليها الماء، هاهي كتربك، بارك عليها. يعني كنظن على عينك ميزانك داكشي اللي درت. Donc غادي ندير هذا التربك. اتاي دابا هو طاب، حيت قبيلة وهي جيت نجهدو البوطه طفيناها، شعلنا البوطه ديالنا. اتاي على ما يوجد غادي نقصيو خبيز مع الزبدة. هذا هو كاسكرو. Donc في العشاء قررت ندير هاد اندومي، ندوقها نشوف كيف جاية، نشارك معكم la vidéo. وكما قلت لكم سنة سعيدة وتحياتي لكم المتابعين الاعزاء والمتابعات الاعزاءات. يا لمفردات اللغة العربية تتاخذ الدق، كتاكل الدق. Donc هنا انه يتربك الشاي يتربك. الوصفة ديالنا هنايا راه الماء كما قلنا، هنا كيكتبوا لكم كيفاش طريقه الاستعمال. يعني كتغلي الماء في 300 ملي من الماء، ملي كيغلى مزيان كتضيف القطعة ديالك ديال الاندومي، ثم كتضيف معها التوابل والماكله وجدت. نشوفوا واش بالفعل التجربة غتصدق ولا ما غتصدقش. هادشي اللي غادي نشوفوا، خليكم معنا الاخوان والاخوات. Let's go baby, oh my god shit. البراد ديالنا طاب، قررنا نديرو الماء يغلى ديال الاندومي. البراد ديالنا تربك حيت déjà كان سخون، قررنا نديرو الجميلة تربك. Let's go baby. دابا غادي نشوفوا الوصفة ديال الاندومي واش غتصدق لنا ولا ما صدقناش. اول مرة واول تجربه. Let's go baby. نخليوها تربك. رجعت لكم اصدقائي صديقاتي من بعد ما غلى الماء ياك غطا. عاود تقريت هذه بتمعن بعد ما قطعت la vidéo، لقيت بان تغلى او تغلى في 300 ملي من الماء. يعني هذه كديرها مع الماء تغلى ماشي بوحدها. Let's go baby. لنرى 300 ملي تقدر تعبرها بواحد القرعة ديال الماء الصغيرة ديال 4 دراهم، تقدر تلقى فيها 300 ملي من الماء وتخويها. هذاك هو العبار ديال هاد الاندومي. دايرة بحال الشعر بروكلي ولا بريكول كولي. Donc غنديرو هادي بسم الله، دائما بسم الله، ونديروها تغلى، هي تغلى مع الماء. 300 ملي ديال الماء وتخليها تغلى. هنا من بعد ما كتغلى سيدي ملي كتطلق كتقرب تغلى عاد كدير لها التوابل، وهالماكله واجدة. يعني حتى كتقرب عاد كدير لها التوابل، يعني ما كديرش التوابل معاها كطيب. donc هنا نضيفو مع هادي فاطمة الزهراء كتشوفي هاد la vidéo كتموتي على هاد الاندومي ياك. تحية طيبة خالصة. هاتي الاندومي ها هو. قولي قوقو ندوقك، يلا قولي قوقو. والله تقتي. Let's go baby. فرتلتها مزيان، درت جوج ديال الاندومي. هذا هو. Let's go baby. لا خصنا دقيقة. لا هذا رقيق. هذا. الو رجعت لكم معاود من جديد. من بعد ما بدات كتطلق ديالنا العجينة اللي الاندومي كنديروا لها التوابل. غادي نشوفوا، اجيو معايا. هنا كما كنشوفوا من بعد ما بدات كتطلق علينا العجينة ديالنا الاندومي بدات كتعجن، غادي نطلقوا عليها التوابل ونحركوا واحد الحريكه خفيفة. غادي نقطعوا التوابل ديالنا وغنضيفوها العجينة ديالنا فيها الحار وفيها كنور على ما كنظن الحار وكنور. هادي هاد اندومي تبقاو ديروا الشعرية وديروا كنور ديال الدجاج، كنور ديال البكري، كنور ديال السمن، كنور، يعني اندومي عندكم بالنوع ديال الكنور اللي كديروا. دابا هنايا الكنور ديال الروبيان، دابا اندومي اللي صوبت انا بالروبيان، داكشي علاش طلقت هنايا. Donc غادي نزيد التوابل الاخرين حيت داير هنايا جوج. الحار ما غنزيدوش حيت ما عنديش انا مع الحار. وغادي نحرك واحد الحركة خفيفة باش تخلط لينا داكشي ديال الاندومي. والشوربه ديالنا وجدات. Oh my God، شتي في الفيديو كيف كتبان. هانت طلقات، حركتها مزيان باش تدخل ديك التوابل في بعضياتها وتجي داكشي مفرتك مع بونبرتك. يلا نشوفوا في الفيديو الجاي. تحية لكم. ولا تندوق يعني نبين لكم بحال داك الناس ديال الفيديوهات الكبار كدا، ما خصش الفيديو يكون qualité زعما عاد باش تتابعوني وديروا لي les likes و les j'aime وداك الشيء. خص الفيديو يكون كما كان بحال هكا. شوفوا غير الاستوديو ديال التصوير ديالي كي داير، يعني بسيط. واحد الانسان فقير باغي يدير الفلوس، ديروا abonner وشاركوا، الله يعطي لباباكم رحمه الله. يا السلام عليكم. الوصفة وجداتنا كما كنلاحظوا، داير فيها الماء وقيله بزاف. انا واش غادي نقول لكم اخوتي العزاز، نقول لكم كي جات عاد كندير كاسكرو بدون نفاق، غنقول لكم كي جات. دابا فاطمة الزهراء اختي تحماق على الاندومي. دابا راه كنشوفها هي ريوغا وادي، شوفي نقول لكم كي جات بدون نفاق. اول مرة ندوق اندومي. تبارك الله عليا، والله الا جات الى واعرة، اقسم بالله الا واعرة. درت لها الحر بزاف، جات حارة. Oh my God. تحياتي لكم، السلام عليكم.